السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نكمل قصتنا من قضية سبايا داعش والباب تل ثامر. السيطرة على مدينة الموصل كذلك على منشآت حيوية في المدينة، ومن أهمها مبنى محافظتنا والمطار وقنوات تلفزيونية، وعقب ذلك إطلاق آلاف سجين من السجن المركزي، قاعدين ومتفجين كل واحد بينا على زاوية وصافن بهمه. كل واحد بينا يفكر شلون يطلع من هنا ويرجع لأهله جثة لو واقف على رجله، ويدخل بطوله من باب بيتهم ويتلقوا أهله بالأحضان. هاجر بيدها ملابس طفلتها وعيونها على القبر، ودموعها تجري، حبب مخلي كتفه على كفيه على وجهه، ورايح بدنيته وبيده جقارة بدون ما يدخن. وأنا صافنة بحالي، إذا أموت شلون أموت، وإذا أرجع لأهلي أرجع بيا وجه، ومنو يصدقني شلون أحجي لهم وضع، وشلون أنسى ريحة الدم البقت لازقة بخشمي. توني أريد أغمض صاروخ فوق البيت عبر رج البيت رج من قوته، بحيث راسي نرقع على حافة الحديدة اللي مخلين عليها كاسة الطحين. قلبي رجف من الخوف. عودنا صح دنقوا راسكم، هذا قصف دنقوا، لا تخافون، البيت تحت الأنقاض. حنموت، ما حد يموت، بس صيرا سبايات قدامكم، أهلكم فاكين ذراعهم للملقى. حرب ضحكت بي وعيونها حزينة، وحرب لا تعوفنا. طيع طيعوني. التفتت على هاجر، سحبت الزولية وتغطيت بيها، أو ما حكيت شي، وصوت الرمي والهاونات فوق رأسنا. شاهدنا على حياتنا، وبذاك الوقت ما كانت لنا أي فكرة أنه نعيش وياه، نموت بيد الدواعش أو نموت بالقصف. اختلت بالزاوية، قعدت فوق الجنط وخليت إيدي على راسي، وكنت أبكي وأسمع حرب يكرر أسباع أولاد الكرام. فزيت حرب، ليش ما تلقاهم ينقذونه. ما أقدر أطلع، لأن القصف الأمريكي يحدد موقع أي واحد يمشي ويطلع أو يركض يشوفه بالطايرة ويقصف. ما راح يعرفوني أنا عسكري، يعرفوني خصوصا أنا داب العسكرية ولابس مدني ولحيتي. ما عندك جهاز أو تليفون، ماكو تغطية. حاولت أضل أطلع، أول أمس قنصوا علي، بلكي هاليومين يتقدم الجهاز. رجعت، خليت راسي بين رجلي وقمت أبكي. حكي هاجر بويا ما بيها مجال. ضوعت لها وعيونها قلق، وفرك وجهها بحيرة وقال: يحفظ الرحمن، إن شاء الله خير إن شاء الله. فرك إيده ودنق، طلع قطعة فحم وطحنها وذب عليها مي ومسح وجهه، وضحكت بيه. جسوي حطلع أشوف أن الوضع. لف قتفته على راسه وأخذ سلاحه، وهو يحكي ويخلي طلق. أنا راح أطلع، واحتمال الفجر أرجع خوش يابه. حرب لا دا تشوف قصف، وكل شوية قصف فوق راسنا. احنا بلطف الله باقين عايشين لحد هاي اللحظة. مو مخنث واقعد قبال كان والسباع بوجه الموت، ودير بالك عليه. حكيتها بدون ما ردن. رفع الباب وطلع. بقيت بمكاني بحيرة وخوف. روحي هذا شنو يريد يصير بعد أكثر من اللي إحنا بيه. وصار حرب، كل يوم يطلع ويرجع بيده أسلحة. من أسئلة شكو وشنو منين يقلي هذا السلاح. يتم أطفال هيج يتم أطفال هيج منهم، ومن مرضعهم أولاد الكلب. بقيت أحرب علمني على السلاح، بس السلاح ثقيل ما ينشال، وما ضليت على لساني غير الفاهية. سلاح ما بيش تشينين وذب، وذن الداعية شياتي ركضا بي وركض مال الثول. بعد ما ثابت العشائر الموصلية وصفت الموصل خالية من أي سكان، صارت الموصل مدينة الظلام من كثرة القصف والتفجير والدخان اللي ملأ سماها. كانت أصوات الطلق ما تتوقف أبد، لا صبح ولا ليل فد رنة، ولا نوم ولا روح ظلت باقين جسد هزيل. هاجر من بعد بتها انكسرت وضعفت، مو مثل هاجر اللي كل همها تطلع وبتاع على حضنها وتخلص وتعيش حياتها حالها حال أي بنت. صارت جذع شجرة يابس ومحروق، وباقي بس رماد. كانت من أصعب الليالي اللي قضيناها، وإحنا بداخل سرداب حرب يباع عنا ويفور، لأن ما يقدر يعوفنا، وبنفس الوقت يريد يحارب وباله حكي وهواي، ويبقى لحظات يباع عنا وعيونه تصير دم. أيام عادي حرب روح، إحنا نتكفل بنفسنا. ليش هيك مختنق ومحتار؟ حرب نتر شايفتني مقرن ريام. لو أريد أعوفكم كان من زمان عفتكم، بس أنا غيبتي ما تسمح لي. أنت بهالرقبة لو تنقص، لو نطلع منا سوية. ريام لا حشاك، بس أنت تورطت بينا، إحنا ما نقدر ندبر حالنا. وحرب سكتي ريام، لو تحجين شي بي حظ
لو لا تحجين. شمم علي بطل الماي كضي وباوع الهاجر صافنه، وإيدها على خدها وعيونها مظلمة وسواد جوا عيونها. ايش قد دبلت يا هاجر، هذا منين مو شو بارد من الدواعش وضها شمر تقع. شربي جديد بعده خرب شرفهم، تجهيزات دقيقة عدهم، حرب ريام خيتي يا بعد خروج. احكي شي باوعتي له، باوعت له بألم. هاجر شي تريد؟ احكي حبب. ليش هو بقى حكي ينحكي حبب؟ أي شي تعود ما تعودنا عليه ساكتة. هاجر ما بيها حتى أحكي حبب. عوفني وروحوا ليش وردتوا روحكم، أنا دا أنتظر موتي هين. ريام شنو الحكي هاجر، لو أموت ما أعوفك ما عفتيني جوا إيدهم شلون أعوفك. ركضت حضنتها وإجا حرب بكل حنية لمنه بحضنه أنا وياها وباس راسنا. حرب على جثتي أحد يلزم طرف، جن لو أدري دمي يصير بالقاع النهر ما عوف. جن وحق الحسين أنت انقواتي ومعقودات بغير أصوات الحرب، وصرنا نتناوب بالحراسة ونشوف من فتحة صغيرة بالسرداب. بس حرب كان يطلع وما يجي إلا قبل طلوع الفجر، يجي بيد سلاحه وأكل أو شي. بكل مرة من كنت أسأله يجاوب حرب أنا يمكم، بس ترى قلبي هناك. هاي أبسط شي أسويه. حرب شنو هاي الدائرية؟ حرب ماكو ريام لا تقربين منهن، ذني قنابل ويقعد أبد. ما حسينا بجوع لأن أصحاب البيت كانوا خازنين مونة وأكل بالسرداب، وإحنا أكلنا قليل مالنا خلق شي وكنا ناكل منه، وكنا بحماية الله وترتيل هاجر للقرآن يطمئننينا ويريح أعصابنا المتوترة. أخذت نظرة على حرب وشفته صافن ببال وجقد، بس أحسن بدفنه يتأملك روح وحده وطمن مثل الطفل اللي مأمن ومخلي راسه بحضن أمه وصافن وبباله شوق وحكي وبباله هم هيك شي يدق بصدره. حرب وين كنت حرب؟ وين صرت؟ كل شي كنت ناوي ما صار. ما جاش قد حظك هبدي الاسم اللي كان يحكي اللي عباس صاحبي من كنا نجتمع أنا والشباب وصحباني بالمنطقة. أنا حرب ابن سعيد ابن بدوية اللي ربتني مرة معدلة. أنا افتخر لو صاحولي ابن البدوية و70 عام منها أبوي انقتل هو و7 من أصحابه من صحبانه، وعشت حياتي من أول ما انولدت كلها ضيم وقهر وحرمان. أبوي كان يداوم بالجيش وبذاك الوقت معروف، واللي سمعته سمتني حرب لين حاربته الوادم كلها لجل احنا نعيش وما نندل عيشتنا بكرامة، وأذت روحها لجل ما يطخنا الوجع. ربتنا أمي ودارتنا احنا 2 ولد و3 بنات. أنا عمري 7 سنين، وبوقت الجهال يلعبون يتونسون. أنا جت أشيل حمل وأسحب عرباين وأتسوق للجيران وأشتغل سكافي وأخيط نعل وأحذية للناس حتى أحصل كم فلس وانطي لأمي. لا كنا نلبس مثل الناس ولا كنا جهال مثل باقي الجهال. عشنا ببيت جدي أصعب حياة، أذية وضرب وكتل وتفرقة. جدتي ما كانت عندها رحمة وتفرق بينا، لأن هي مرت جدي ومو أم، ولأن إحنا مو أحفادها. الصدق كانت تشد ويانا، وحتى الخبزة مو لو شافتها بيدنا تاخذها وتنطيها لحفيدها. وجدي ما كان يدير بال ولا يحب يتدخل. مرات كان يصيح عليها ما يقبل، ومن تشكي أمي يجاوبها أنا ما أتدخل بسوالف النسوان، عندك لسان وانتي رديها. وأنا قاصة صغيرة أجمع بيها كل فلس أحصله أقسمه نصين، نص لأمي ونص أضمه. أقول هاي الأمي خافت تحتاج. كنت شاطر بالمدرسة وأطلع من الأوائل، بس الدنيا لا رحمتني ولا رحمة أمي. عمامي شدوا وياها لأن عندها جهال صغار، وخوالي ما رادوها. بنص الليل شمروها على بيت جدي وقالوا جهالكم انتم ربوهم. وجدي أبو أمي قال إذا ناوية تبقين يمي تذبين جهالك وتهجين معززة مكرمة. وهي عارضة بقت لامتنا بحضنها وتبكي، وأمي حلوة كلش وجولها هواي ناس تقدموا لها وترفض على موتنا، واحنا كنا جهال وأيتام كتلونا بدون رحمة وضمير. توقف قبالنا وتتحمل الكتل منهم، واسمعها للصبح هي تشق وتبكي وتدعي بس الله يرحمها ويصبرها. للصبح دموعها تجري بسكوت وما حد يسمع أنا وأخوتي. وكل يوم أحلف وأتوعد وأخطط بعقلي أنتقم منهم واحد واحد، وأحلف بكل دم منهن تنزل. ويوم بعد يوم قلبي يصير حجر،
وجمرة وقلبي بدت تلغي تغلي من صغري. مرات عمي اللي يصيح عليها أخذها ورفدها وتنفرد بيها وشبها كتل، ما كان يردها لأن يخاف يضربنا، وكان يتحمل الكتل مو ضعف منه بس يخاف على خواتي. وأشوفه يطلع من الصبح ويجي هلكان من التعب يلف راسه وينام. جنة هناك كنت صغير بعدني بهالموقف حلفت ما تنزل دمعة مني من اليوم أنا رجال. بالليل الكل نام، أخذت ماكينة الحلاقة وجهاله كانوا ينامون بالاستقبال، قابعتهم ثلاثة هم نايمين، ورجعت نمت لين من ما شاف ولا من درى. الصبح قعدت على صريخهم وصياحهم وصياح أخوي رائد، بس أنا فرحان انتقمت ولو شوي منه. رائد أنا مو أنا وحق الله، مو أنا عوفيني، عوفني عمي، هدد أمي، عوف ابني، الله يكسر إيدك، لا تذبون بلاكم على أولادي، شفتوهم أيتام ما عدهم واللي عمي لعد هذا حرب ابن الغندرة، اليوم أدوسك برجلي. اجا يريد يدخل الغرفة، لزم أخوي وأمي دفعته. كان أشوف عمي يمد ايده على أمي وضربها راجلي ودفعها قوي، انضرب راسها بيدة الباب. شاطت أمي وأخذت المقص من الماكينة. أمي ركضت لعمي والصيح بعلو وصرخ صريخ طفل فزين غيرته على أما قلب أنا على أبوك. وأمي شافتني لا حرب يمه ولك رائد الزم أخوك. رائد دجيته دجيته ببطنه وأنا فاير وروحي طالعة، لزمني أخوي هديته ودفعته. ركض لشارع روحي شايفه مفرفح وأركض حافي بالشوارع وأبكي دم معروق انفضت. وأخوي يصيح أمي تصرخ والبيت انقلب قلب. قمت أركض خايف بس أحس ينصر ينصر كل شي ولا أمي. من هنا بدت تتغير حياتي بيومها. دور علي ولزموني بمركز الشرطة لين على فطرتي رحت سلمت نفسي، وهناك المركز أبلغ أهلي. أول ما قلت لهم اسمي الثلاثي وأنا مليان ثقة ورافع صدري، فاتت أمي وأخوي وتبكي مفرفحة. روح أمي ولك يوم وشبيك تخبلت ليش هيك تسوي؟ سووا بي ولكم ناقصني من صخم الله وجهي تعليتك تدخلين السجون من وراء ابنك اللي بقد النعال. جبت إذني وضربتني رايدة وشبقتني وتبكي وتحكي ساعة تقتل ساعة تبوس. حيرتني أشعر بالحنية لو بالألم من الضرب وأضحك. دخلت أمي يم الضابط ولازمة بقميص أخوي، وبعد نص ساعة أقل طلعت وأشوفها تبكي وصايرة حمرا وتدعي وتفشل على الضابط. أمي من على أبوكم يا أبو خلفكم أولاد الحمام ما يخافون الله وتنحب وتبكي بحسرة. موتتني قهر. طلع أخوي يركض وشوية إجا يلهث ويركض رائد. يمه هسه راح يطلعنا عمو جاسم. أمي يا جاسم يا نعال يمه كلهم كلاب وأولاد كلب، الله ينتقم منهم. شو اسوي ابو عمري؟ ولك انت كلب بس خليه نطلع منه، بس لا اقطع النعال على ظهرك بالعزام اكتلك والله العظيم، بس خلي ان اتفض. رائد يمه هسه صبري خلي احكي خلي اجر نفس. يمه ولك امشي اتوسل بعمك يحلها، معقولة يسجنون ابني بعد بطول النعال؟ يا يمه مصيبة وطاحت على راسي، ربك ستر ما مات، بس هذا عمك كلب يريد يورطنا. رائد لا يوم شي سجنون هسه عمو جاسم عرفني وعرف أبويا راح يساعدنا. أمو لك يمه يا ناعل أنت جاي تحكي؟ يوم رفعنا راسنا وشفناه واقف بهيبته قبالنا ونجوم على كتفه تلمع. أمي هذا أنت جاسم؟ به بهيجة شلونك ولك؟ ايش قد دورت عليك؟ ووقفت أمي وتعدل بحجابها ودموعها على خدها. أمي هلا خويا، هلا بيك جاسم، وينكم؟ ليش هيجي اختفيتوا خيتي؟ أمي خويا بيت عيالي وهذا ابني جاسم. أدري خويا أدري، هسه إجراءات بسيطة وأطلعكم، عندي أمانة إلكم ما أريد كثر حكي لين أريد أخلص منها، باقية برقبتي خانقتني. أمي أمانتي إيش خويا؟ جاسم هسه جاي أبقى هنا. بغينا أمي ما سكتت بس تبكي وتقرص بيا، وتالي شبقتني وتبوس بيا. شلعت قلبي لحد ما اجا عمي جاسم وبيده أوراق بيها بسهولة. طلعنا لأن عدنا مكانة مرموقة بالدولة برتبة عالية بذاك الوقت. جاسم هسه راح تجون وياي. أمي مشكور خويا بش أجازيك. جاسم لا هو مرت الغالي
انتي خيتي بس اريد تجون وياي. امي باوعت لي. امي ليش نجي جاسم امانتكم يمي. امي لا ما اقدر انا مرة وحيدة ورقبتي جهال. جاسم بقى شوية صافن وقال لعد انا راح اجيبها بس اكتبيلي عنوانكم لان ما اعرفه. بغيت بغيت انا صافن عليه مرتب يخبل وشواربه وعطرة وحتى حذاء يلمع ولمع واقفين يمه حماية ينتظرون واقفين بدون حركة. كتبت له امي واخذتنا رجعتنا البيت عمي تلقانا ذيج تلقى مرت عمي سحبت أمي من شعرها وأنا قمزت عليها عضها وهي ولا عبالك ضخمة وطويلة وسمينة دفرتني ورجلها. ورجعت لأمي ولأخوي رائد صار بالنص يفككهم مرت عمي تغلط وتفشر كل حجاية بقد راسها ما خلت شي يعتب عليها. دخل جدي وصاح بيها وضرب كل وحدة راجدي وركضت دفعت حرب شلون تضرب أمي. لك لزمني جدي وفر وجهي رائد وشمرني على أمي جنت صغيرة وناعم بس لسان وكح. جدي كل وحدة تلتزم مفروخة لا أحط الجلية بنص راسها ما عدشن. واللي طلعتونا عن طولنا فضحتونا شهرتونا ما ألشن ما الدرد ولا لهس حسها يلعن والديها. والعصر اجى عمي جاسم هو وراه حماية دخلنا جدي ورا حبي هو يمشي بهيبة مصدومين شلون راح جاي واحد بهيجي منصب ورتبة وباوع لو يضحكي. صاحوا لأمي انطاها الأمانة واللي عرفت كان بيت أبويا وراتبته قاعد مكافآت صدام قدمها لذوي الشهداء. من اللحظة وراه ما عرفوا عمي ومرته ومرت جدي تخبلوا وقاموا يشدون ويانا اللقمة ما خلونا ناكلها ولازم ندفع بالله ناكل. وأمي وأجرت البيت وصارت هي تصرف علينا للأجار والتقاعد. غيرت حياتنا وأحسن من قبل ما بس ما خلصنا من تعذيب بيت جدي ونسوان عمامي. وعمامي ما عبالك جهال أخوهم ننكتل ونشبع كتل منهم. وأمي تنهان كل يوم وكل يوم تنام دمعتها بعينها كانت توقف قبالنا حتى ما حد يقتلنا. بس من هي ما موجودة يفردون بينا. كانوا يجون هواي خطابة لأن حلوة وصغيرة بس جدي يقلها أخذ جهالك منك. وبقى أنا وبقت تحت عذابهم لحد ما كبرنا ومرت السنين. أخوي صار إعدادية وأنا دخلت متوسطة وخواتي نص إعدادية ونص متوسطات عارك. أخوي عركش كبرها وطردونا ببيت جدي من البيت بنص الليل ما سألوا علينا. بهالوقت جدي صارت عنده جلطة وانشل ما قدر يحكي شي. انتقلنا لبيتنا وظلينا كلنا نشتغل حتى نعيش. استمرت الشغل اشتغل حمال وادفع عرباين. واخوي بعد كان يشتغل بالبناء يطلع من الصبح ما يرجع الا باثناعش وكل شي ياخذه ينطي لأمي. أمي كانت تشتغل خياطة وتخبز وتسوي طبش ومخللات وتاخذهن أنا وأخوي نبيعهن وعلى أهل المحلات. علمت خواتي كلهن ما تنام إذا ما كنا ننام. وكانت روحة تلوب علينا وشلون تعيشنا وإحنا ما عدنا لا خوال ولا عمام من ورانا. عمي بسبب العرف اللي عنده والواسطة والرشاوي قطع راتب التقاعد من عندنا وحوله إليه. أمي ظلت تتحسن علينا وما تتقهرها لأن كانت بعينها كان هو يعينها. زادت معاناة أمي والمسؤولية صعبت عليها. صارت تشتغل أكثر من الشغل لحد ما إيدها خشبت من التعب وحتى شكلها تعب. تغير أمي صارت متعوبة وحالة ضيم حالها. القهر دق بقلبها كنت أدرس وباوعلها بكثر يكثر حقدي البيت جدي لين ظلمونا وأكلوا حقنا. جدي وكان يسأل ويعذر بين فترة ويدز بين فترة وفترة بس الباقين الحقد عم عيونهم. فد يوم من الأيام من أصعب أيام عمري إجا خبر أخوي رائد وقع من السكلة الخاصة بالبناء وظهر راسه تفلش. ما أسمع غير صاحبه يشهق وبلكي يقول لأمي خالة لحقي رائد موات مودع.